فأجابها من فوق شايقة القناة: قضي القضاء بما جرى، يا فاسترجعي. أحرمكم أحرمكم لو بقلب حفقد الرجال، والله يا خويا ما حدنا جلد لركب الجمال. أوصيك بولادي عن التشتيت لمهم، انت ابوهم يا عضيد وانت عمه. لو غمضت عيني عسى الله يدومك الهو، والعام بولاد الاخو يا حسين ملزو. هلا هلا بأولادي، وذولا خدامك يا أبو علي. وتدرون آخر من قتل مع الحسين من هو؟ عبد الله بن الحسن، طفل قتل أصغر من أخو القاسم قتل. ضرب واحد على كتفه وقطع كتفه وإيده كلها على صدر عم الحسين. لهذا يقولون ليلة عاشوراء يقعد القاسم والأكبر شباب، شلون جنابك الله يحميك، يسولفون بيناتهم. الأكبر يقول للقاسم: باكر أنا أتقدم عليك بالقتال. القاسم قال له: لا أخويا أنا أتقدم عليك. فالحكي طول، قال له: أخويا خاف نتجادل وما يجوز الجدال، امشي الروح العمنا قائد القوات ابو فاضل هو اللي يأمر علينا. خيام صوت ينسمع خيمة ابو فاضل يم الحسين. دخلوا: عمي باكر منو يتقدم بينا؟ شو تقول انتو؟ شو تقولون يا شباب؟ احجولي. الاكبر قال له: عمي انا والقاسم ما في فرق، احنا اخوان، ولكن انا ابن الحسين والوادم يردون قتل أبي، والحمل ما تقوم بي إلا هلا أنا أتقدم. قال له: حسين صحيح، أنت يا القاسم شو تقول؟ قال له: صحيح كلام الأكبر، لكن أنا أقول الأبو ما بيشوفوا اليد ميت، وأنا باكر ما بي أشوف عمي يبكي على وليده، بس أنا يتيم ما عندي أبو، إذا متت ما عندي أبو يبكي علي. أنت ما عندك أحد سيدي؟ الليلة العالم كله يبكي عليك سيدي، شبابنا الليلة تذرف دموع عليك شباب العقيدة. سمع الحسين: أنت ما عندك أبو، أنا أبوك وليدي، لا تقول هاي الكلمة توجعني. وصار يوم ثاني وإجا العم: عام ضاق صدري وسئمت الحياة. قال له: أنت وصية أبوك وليدي ما أقدر، بعد الإلحاح والبراهين. قال له: إذا كان هذا هدفك أنا كان بخاطري أن أزفك، أن أعرسك، أزوجك، لكن حال بيني وبينك القضاء والقدر، لكن إذا ما أقدر أقدر ألبسك لباس العرس وأشوفك شلون تلبسها. وإجا وصاح على زينب: علي بالصندوق الفلاني. جابته ومثلته بين إيدين الإمام. فتح الصندوق، طلع أمامه للحسن، شمها وقبلها وألبسها القاسم، وطلع جبة للحسن، شمها وقبلها ولبسها القاسم، شد الحزام وألبسها نعلان لزمة من إيده، وجابه دخل على خيمة النسوان.
بمجرد ما أن شافت أم صاحت يما عاد العرب لو رادوا يزفوا يزفوا مومون عمام الولد كلهم يحضروا وشبان البلد كلهم يهوسون وشوباش للعريس يهدون وعرسك يا يما صار بالكون وعمامك على الرمضة يونو أكون يا حلولة بعدين خلي البشي ساعدني والله عمامك على الرمضة يونو طولها طولها ممنون خادمك خادمك ويلي عاد العرب لو راداو يزفو شيلها ويانا يزفون غمام الولد كلهم يحضروا شباب ما تقصر انت لا تقطع حلونا خليها خليها على القاسم يستاهلها وشوباش للعريس يهدون وشبان البلد كلهم يفرحوا قول آه ممنون وعرسك يا جاسم صار بالكون وغمامك على الرمضة يونو والله وغمامك على الرمضة هلا بيكم عاين الأمة أوصيك يما وصية هلا بيك تسمعي اللفظ جوابي شبان لو شفتيهم بالله تذكر شبابي محروم من شم الهوى من دون كل أصحابي انتي وعمتي زينب لما أغير نخوني يما ذكريني من توما ما تنعي ويانا ما تنعي يما ذكريني هلا بيك من توما سوي مجال هيك تعال من عيني هيك سير نلعرس محرو ويلي على محمد اسمح لي خل أنا عبيت وكمل وياي ويلي شبان ما وياكم وليت يا الشايلين صواني محمد مو وياكم ومحمد الجعفر هذا مات بالتفجير ها يا شباب العقيدة شبان ما وياكم وليد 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 ضايع من أمه بليلة العيد أنا ما أرد أجرحكم بس أدرح لك دم على بأس ويا يما يا يما يا يما يا يما يما يمر الليل واقضي الليل سهران على فرقاك يا يم خل أقلكم هاي كلمة البارحة من طلعت والذول الولد اللي لازمين الطريق ويحرسونه قلت لهم باكر أرد أقرأ تكريما لمحمد وعيال الجعفر جوني قال لو شيخ محمد غالي علينا ولكن إذا وصل حلحت لا إحنا ومحمد وكل ممتلكاتنا فدوة للحسين وأولاد الحسين وعياله يطر الليل
واقضي الليل سهران على فرقاك ويمر الفجر وعيوني يما يا يما يتراوالها ملقاك لا ترضى لعيون تنام ولا يرضى لك ويا يما ذكرين روح هيك اطلع افتر افتر روح امشي عيني امشي منا سوي لي مجال من غير اسم محروم خلتي ويا انا اخويا يما يما تعال تعال اخويا تعال افتر وراي ولا من الغير اسم محروم خلتي شمعة شبابي شمعة شبابي خلتي خلتي دمي والكفن ذار التراب دهري دهري يتمني والتزم عمي برباي ما أعز على مهجتي وروحي ودماي سكنة بمصابي خلي عزوها خلتي دمي والكفن ذار التراب يما ذكريني يا اخويا ايه من العرس ولا من ثدلني راضع بصافي الخلي ونعم منك سيدي وبهالشهادة صار لي قسمة ونصيب وامي بمصابي خلي غزوها يلا شباب خلتي دمي والكفن ذار التراب صوت واحد شوية قرب يا السيد انت المعزى سيدنا انت المعزى الليلة بالماتم رحم الله سيد الحائري ولا شمعة شبابي هلا بالشباب خلتي قال يا خويا ابو الفضل في وين الاشفار يا نبع ليلة اللي تصيح مظلوم عن خربان عيد عيني العميق ولا شوف لي كل مشي